ذلك زال فتحة ألف صغيرة زال لام كسرة لك فتحة كا ذلك نون فتحة تاس نتلوه نون فتحة تسكن نت لام دمه سكن لو ها دمه نتلوه عليك عين فتحة لام فتحة يسكن ليك فتحة كا عليك من الآيات ميم كسرة من نون فتحة لام سكن نل من همزة فتحة ألف صغيرة آية فتحة ألف صغيرة يا تا كسرة من الآيات والذكر الحكيم واو فتحة زال شتى وز زال كسرة كاف سكون ذكر را كسرة لام سكون رل والذكر حا فتحة حا كاف كسرة يا سكون كي ميم كسرة والذكر الحكيم و- والذكر والذكر الحكيم والذكر والذكر الحكيم وقبل الإسكان وقبل الإسكان والذكر الحكيم والذكر الحكيم